Hi guys، كيفكم؟ اليوم معاكم في لعبة، هذه اللعبة ما بعرف اسمها، اسمها ميو. طبعا اللي يعرفها، طبعا هي قديمة، طبعا كتير قديمة، وحبيت اوريكم يعني لها. فاليوم شنو الشي راح اسوي؟ اليوم راح نسوي حديقة حلوة. او شو، خلنا ندخل هنا. طبعا توني مستكشفتها، يعني مو هواية، بس قبل ما نسوي الحديقة خلنا نصعد لفوق. قبل ما نسوي الحديقة لا تنسون ال like والاشتراك وال share. شاب شاب شاب، اسمها شو اسم، ما علينا. هسه خلينا ناخذ فلوس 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 فلوس. شنو هاي؟ ليش حاطط كافي؟ عفوا، اللي لازم نلعب عمو شنو يصير عندنا فلوس هواية. شو العاب؟ يا لعبة يا لعبة، اللي يعرف هاي اللعبة خليه، يعني اللي منزلها خليه يقول لي، اللي يعرفها. طبعا انا هي كتير قديمة، كتير كتير، يعني انا كتبت لكم اياها هسه بالعنوان، فما بعرف اسمها. ميو ميو، لا مو ميو، ما بعرف. راح العب هاي اللعبة. Wow، خلنا نحصل فلوس. Wow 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 wow. شوفها كتير كبيرة كتير. خلنا ناخذ الألماسة. لا حرامات، يا إيه؟ لا، yes، بس كتير عادي، بعدني ما عندي فلوس، شوية كتير شوية. ان شاء الله اذا حابين اسويكم بعد، يعني من عندها هواية، اسوي لكم اياها من عندها. عندي العاب هم بعد مثل Minecraft و Roblox. لين طلعوني Roblox من Minecraft اخر شي يمكن راح اطلع الحين، ما اعرف، بس Minecraft يمكن باكر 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 باكر، لا باكر باكر اطلعها ان شاء الله، يمكن باكر اطلعها، ما بعرف. اما Roblox يعني شوية راح احط يمكن بيها، والله ما بعرف، يمكن راح احط بيها Roblox. تولي ما يدها على اللعبة. خلنا ناخذ غيرها. اخ، شاخذ شاخذ شاخذ، شو اخذ؟ هواي العاب حلوة بس انا ما بعرف شاخذ. وين يا لعبة يا لعبة يا لعبة يا لعبة؟ يلا هاي، wow حلوة. لا، طحت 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 طحت. No guys, no guys, no guys, no guys, no guys, yes، بس كتير صعبة، شو اسوي؟ يما كتير صعبة. لا، طحت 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 طحت. شو اسوي؟ شو اسوي؟ يلا نلعب لعبة نلعبها. يلا خلنا نجمع فلوس، نلعب هاي. هيتشي هيتشي هيتش، طحت بعد. لا لا لا، اريد اخذ فلوس. مو حلوة، ما عجبتني. يا لعبة العبها؟ صارت العب هاي. لا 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 لا، لا. ما حبيتها، انا ما حبيتها صراحة، انا ما حبيتها. طبعا هاي الكيكة. Yes ye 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 ye. هسه راح ابني قرية. Okay، يا قرية قرية، شارع، مدينة مدينة. شو سويت؟ شو سويت؟ شو سويت؟ والله جت السيارة، جت جت. سويت انا احط بعد ابني نسوي سيارتين، يعني هواي قاعد بنيان، يعني كم الشارع وارجع لكم. طبعا قررت اسوي حديقة، نعوف هذا، اسوي حديقة بس راح اسويها، هي راح اسويها وارجع لكم. مثل ما قاعد تشوفون، wow، سويت هاي الناس قاعد تجي مثل ما تشوفون. هسه راح ارتبها، احط لها اشياء حلوة. هسه يلا خلينا نرتبها وارجع. كيف سويت هنا؟ حفرت، مو حفرت، وخرته. راح احطن بدالها، احطن هذا. wow، حبيته هذا. حطن بدال هذا، وبعدين هسه تعرفون شو راح اسوي. من حطيت هنا هذا التمثال، شوفوا حطيته هنا، wow. كيف بعد ما اريدن بعد. هسه راح احطن هذا، بس نشوف شو اشتري، بس انا ما عندي هواي يعني فلوس. هالبيوت اعوفها، بعدين يعني من نسوي كبر المدينة نسويها نحط هاي. بس حديقة هنا راح اسوي، راح احط من هذني الورد هنا، راح احط هنا yes، وهنا هم yes، وهنا هم yes، وهنا هم yes. شوفوا، wow، شوفوا الورد، wow، كتير حبيته. اللي بالحقيقة هيك، والله كتير حلو. بعد راح احطن، شو احطن؟ احطن سياج، سياج، احطن سياج، سياج، سياج. لو ما حطن، لا، ما راح احط سياج. المن سياج؟ راح احط شنو هاي مالت القعدة. طني هنا، هنا وحدة. وين وين وين؟ هنا، هنا. لا، ما بريد، ما بريد. أول شي لازم أحفر هنا وأحطنها. حطيت yes هنا هذني قعدات، wow، كتير حلو، wow. سكب بعد وايدا هنا. هذا خلنا وخرنا. راح احطن بداله، شو احط؟ شو احط؟ احطن هذا هنا. حبيته، حلو. تقول حلو لو مو حلو؟ انا حبيته. بالنسبة الي احطن هذا، ما بعرف، دخت دخت، عارفين، والله دخت. شوفوا guys ايش سويت، wow. طبعا هاي اول شي الحديقة. طبعا ان شاء الله راح اكملكم بالجزء الثاني، وانا يعني العافية. ان شاء الله اذا تريدون نكمل، راح احطن، شو اسوي؟ شو احطن؟ شو احطن؟ حطن، انا عاجبني، بحطن، يعني راح نكبرها ونسويها مدينة. يعني يمكن راح تصير يعني هواي اجزاء، يمكن 5، 6، 7، 100، 150، 150. راح اختار هاي النافورة، قاعد راح احطها هنا وهنا. ما بعرف وين احطها، كتير حيرة، كتير حيرة، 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 حيرة. ما احطها هنا، وين بحط؟ ما بدي، ما بدي، لازم افكر لي مكان احطها. بحطها هنا، ما بعرف والله وينها. خلينا نرجع مرة ثانية نحط. ما يصير، ما بيصير، ما بدي، لازم اشوف له مكان. خذيت قرار وقلت راح احطن وحدة هنا بس، وحدة هنا. ما بعرف، انا حبيت هذين الاماكن هنا، كتير حلو كتير. هسه راح احطن سياج، نختار منه سياج. شو بحط؟ شو بحط السياج؟ حطن هذا. وين وين هذا؟ راح احطنه، راح احطن هذا او هذا، اكتبولي. بس انا خذيت هذا، اخذ هذا، اخذ هذا، اخذ هذا. شوفوا، بس وين احطني؟ خليه هنا، بس تعب. راح كمله كله وارجع. خلصت فلوسي، فراح لازم اجمع وارجع. يلا نروح نلعب بغير العاب عمود، اجمع وارجع. راح العب هاي اللعبة، وقفوا، راح العبها، انا العبها، حصل فلوس وبعدين نرجع وبعدين اكمل. شوفوا، حصلت فلوس، صار عندي 80. شوفوا، صار عندي 80. فهسه لازم اجمع بعد. يلا خلينا نجمع. راح العب لعبة الدراجة، هسه خلينا نلعبها ونحصل. طبعا جمعت فلوس، هسه راح ابني بعد. خلينا هنا واحط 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 حط حط حط. كيف هيجي؟ لا، هيجي ما بعرف. يلا هسه خلينا. هسه بنيت وكملت. wow، طبعا هي مو حديقة حيوانات. شنو سويت لكم فيديو عن حديقة الحيوانات، هم اكملها لكم. مو حديقة جنة، حديقة الناس يمشون بيها، يعني حلوة هيجي، بيها ورود وزهر. ان شاء الله اكملها لكم بالجزء الثاني ان شاء الله. انا هسه لكم بالجزء الثاني. هسه راح احطين. شو احط؟ شو احط؟ شو احط؟ راح احط، شو احط؟ ما بعرف، ما بعرف شو احط. بحط هذا. وين بحطه؟ بحطه وين؟ بدي، ما بدي، ما بدي. ترى شوف شوف شوف، خليت بس نضبط ساعد الهاي، بعدين اضبطها بالجزء الثاني. وهاي يمه، بس هذني ضبطتهن، هاي وهاي. شوف الناس كتير اجت، كلها بنات صغار. فهسه اقول لكم bye، ولهنا كملنا هذا الفيديو مالتنا. بس يعني ان شاء الله تكون حبيتوا الفيديو تعتوا بي. وهسه راح اقول لكم bye. هسه راح الجزء الثاني، وهسه راح اقول لكم bye.